في البدايه لو قلبك خفيف ما تكملش، اما بقى لو قلبك جامد فكمل معايا لاخر الفيديو، علشان النهارده هنتكلم عن قصه مرعبه جدا حصلت بالفعل. هنتكلم النهارده عن قصه الحمام الملعون. ايه بقى قصه الحمام ده اللي هنشوفه في الفيديو، بس ارجو منكم انكم تكملوا الفيديو للاخر عشان انا هحكي لكم القصه كلها بكل تفاصيلها. فيلا بينا نبتدي الفيديو مع بعض. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. قصه النهارده بيتقال انها قصه مشهوره جدا حصلت في قريه من القرى في بلد عربي. انا مش متاكد انهي بلد عربي بالظبط، وانا الصراحه اول مره اسمع القصه دي رغم انه بيتقال انها قصه مشهوره جدا. الله اعلم هل القصه دي حقيقيه او غير حقيقيه، انتوا هتسمعوها مني وهتحكموا عليها وتقولوا لي رايكم في الكومنتات تحت. لكن قبل ما بنحكي القصه بتاعت النهارده بطلب من حضراتكم طلب صغير، انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الاشعارات على الكل وتعملوا لايك للفيديو ده. ايه يا اخي اللي بيخليك تشوفوا الفيديو وما تدوسش لايك؟ انا مش عارف، هل صباعك مثلا متعور ولا خايف مثلا باقه النت تخلص لو دوست لايك؟ انا مش عارف السبب في كده ايه. فبجد انا تعبت من الموضوع ده. انا كل فيديو اقول لكم اعملوا لايك واشتراك وتفعيل زر الاشعارات على الكل، بجد انا تعبت. فعلشان خاطر يا جماعه كده حاولوا توصلوا الفيديو ده لاكبر عدد ممكن من اللايكات. القصه بتحكي عن عيله عايشه في قريه من القرى، والعيله دي طبعها غريب جدا، او بالنسبه لسكان القريه اللي عايشين فيها شايفين انه طبع العيله ده غريب جدا ومريب. هم عيله بسيطه وفي حالهم، لكنهم ما بيختلطوش بحد من الجيران ولا بيتكلموا مع حد ولا بيزوروا حد ولا في حد بيزورهم في بيتهم. ناس في حالهم ما لهمش دعوه باي حد. ممكن تقولوا كده عليهم انطوائيين شويه. هو الصراحه مش انطوائيين شويه، لا هم انطوائيين زياده عن اللزوم. يعني الاب بيروح شغله ويرجع على البيت على طول، لا بيقعد على قهوه ولا بيتمشى مع حد من اصحابه. الام برضه بتروح السوق تشتري بنفسها الخضار لوحدها، مفيش جاره من جاراتها تتمشى معاها وتقعد ترغي معاها يعني زي كل الستات ما بتعمل، ولا هي بتزور حد من جيرانها ولا حد من جيرانها بيزورها في البيت. ونفس الكلام مع الابناء، الولد والبنت ما بيختلطوش مع اي حد. العيله كلها في حالها ملهاش دعوه باي حد في القريه. فاهل القريه الاول كانوا معتقدين ان الناس دول متكبرين، لكن زي ما قلت لكم انه الناس دي بسيطه جدا وعلى قد حالها. فاهل القريه خلاص اتعودوا على الموضوع ده منهم، قالوا خلاص ده طبعهم وهم حرين فيه، مش عايزين يختلطوا مع اي حد، احنا ملناش دعوه بيهم. فعرفوا خلاص انه ده طبعهم وهم مش هيغيروا. المهم في يوم من الايام الساعه 12:30 بالليل حد من جيران العيله دي سمع صوت حد بيخبط على باب بيته. فلما فتح الباب علشان يشوف مين اللي بيخبط على البيت اللي عايشين فيه العيله الانطوائيه دي، لقي صاحبه بيخبط على باب بيته الساعه 12:30 بالليل. فجاره استغرب جدا، دي اول مره في حياته الراجل ده يخبط على باب بيته. ده الراجل ده لا بيزور حد ولا في حد بيزوره، انه يخبط في الوقت ده بالذات اكيد الراجل ده عنده مصيبه او في مشكله. فالراجل بعد ما فتح ليه الباب قال له السلام عليكم. وعليكم السلام. قال له انا جارك اللي ساكن في البيت جنبك. قال له انا عارف، خير في ايه؟ في مشكله؟ في حاجه اقدر اقدمها لك؟ انت محتاج مني اي مساعده؟ فقال له الصراحه زوجتي تعبت جدا مره واحده، وانا دلوقتي هنقلها حالا للمستشفى اللي في المدينه، فهضطر اخدها انا والاولاد ونسافر المدينه علشان نعالجها في المستشفى التخصصي اللي هناك. فجاره قال له ايه المشكله؟ محتاج مساعده مني ممكن اقدمها لك؟ فجاره الانطوائي ده قال له لا انا عايز منك طلب بسيط جدا، خد ده مفتاح بيتي خليه معاك علشان لو اتاخرت ولا في اي حاجه يبقى المفتاح معاك، تعرف تتصرف في البيت لو في اي مشكله. فالراجل جاره استغرب، ايه الراجل الغريب ده؟ ايه اللي جاي نص الليل ده يخبط عليا علشان يدي لي مفتاح بيته علشان يسافر؟ طب هو مسافر واخد مراته تتعالج، طب بيديني مفتاح البيت ليه؟ ده الراجل ده اصلا ما بيدخلش اي حد بيته وما بيكلمش اي حد، يقوم مدي مفتاح البيت لجاره اللي هو ما بيكلموش اصلا. المهم الجيران بقوا مترددين يعملوا ايه مع الراجل ده، هل ياخدوا المفتاح ولا ما ياخدوش المفتاح؟ وهم الصراحه محرجين من الراجل ده، عايزين يقولوا له يا عم انت لا بتكلم حد ولا في حد بيكلمك ومقاطع الدنيا كلها، وفجاه تدينا كده مفتاح بيتك في نص الليل. فطبعا هم مش عايزين يقولوا له كده في وشه ومش عايزين
يزودوا المشاكل عليه. فقالوا له خلاص ماشي، سيب المفتاح، اتكل انت على الله. بس هم من جواهم حاسين انه في حاجه مريبه، وبيقولوا في سرهم الحوار ده في حاجه غريبه بتحصل. هم مش عارفين حتى زوجته مريضه بايه ولا بتتعالج من ايه. دول بيشوفوها كل يوم نازله السوق شايله شنط بال10 كيلو وال20 كيلو. يعني الست ما كانش باين عليها اي مرض ولا كان باين عليها انها تعبان. فالجيران علشان يريحوا دماغهم قالوا له خلاص هات المفتاح واتكل انت على الله، ولما زوجتك تخف وتوصل بالسلامه هتلاقي مفتاح البيت موجود في اي وقت انت محتاجه. وبعد كده العيله الغريبه الانطوائيه دي سافروا للمدينه علشان يعالجوا الام، ومر يوم ويومين واسبوع واسبوعين وشهر وسنه ومفيش اي حس ولا خبر عن العيله دي. العيله مشيت وسافرت واختفت ومفيش اي اخبار عنها. وابتدى اهل القريه يتكلموا عن العيله دي، يا ترى راحوا فين؟ يا ترى ايه اللي جرى لهم؟ بقوا هيتجننوا، الناس دي مشيت كده وسابت بيتها ومش عارفين راحوا فين. اهل القريه راحوا للسواق اللي كانوا مسافرين معاه وسالوه الناس اصحاب البيت دول اللي ركبوا معاك من سنه نزلتهم فين ولا وصلتهم فين ولا راحوا فين؟ لكن للاسف ما عرفوش يوصلوا لاي نتيجه. واخر ما زهقوا سكان القريه راحوا لقسم الشرطه علشان يبلغوا عن اختفاء العيله دي. راحوا قدموا بلاغ في الاسم، لكن الشرطه ما عرفتش توصل لاي فرد منهم. ما تعرفش كأنه العيله دي اختفت من على وش الارض، كأن الارض انشقت وبلعت. وخلال السنه اللي العيله كانت مختفيه فيها كان الجيران معاهم المفتاح. يعني كان مره كل شهر او كل شهرين كانوا الجيران بينظفوا البيت بتاعهم، كانوا بينظفوه ويروقوه ويخلوه يتهوى والشمس تدخله. وبعد مرور سنه على اختفاء العيله دي ابتدت تظهر حاجات غريبه في البيت. ابتدى سكان القريه يسمعوا اصوات غريبه طالعه من بيت العيله المهجور ده، يسمعوا صوت ناس بتضحك، اوقات بيسمعوا صوت ناس بتطبخ جوه البيت. عارفين مثلا الاصوات اللي انتوا بتسمعوها في المطبخ زي اصوات الحلل، او لما حد مثلا يجي يحمر شويه بطاطس في الزيت وبيرميهم كده، عارفين صوت الطشه دي؟ كانوا الجيران بيسمعوا الاصوات دي. واوقات الجيران كانوا بيسمعوا صوت الاب والام والولد والبنت وهم عاملين بيتكلموا مع بعض. فكان الجيران اول ما بيسمعوا الاصوات دي بيفتكروا انهم رجعوا تاني للبيت او رجعوا من السفر، لكن لما بيروحوا للبيت ويخبطوا على الباب ما يلاقوش حد يرد، وبيلاقوا انوار البيت مطفيه زي ما هي. ولما كانوا بيفتحوا البيت بالمفتاح اللي معاهم ويدخلوا جواه ما يلاقوش اي حد، لكنهم لاحظوا ان الاصوات الغريبه اللي بتطلع من البيت دي مصدرها الحمام. ولما جم يفتحوا باب الحمام علشان يشوفوا مصدر الاصوات دي ايه، هنا بقى حصلت مفاجاه ما كانوش يتوقعوها. باب الحمام مقفول ومش عايز ينفتح ابدا. مهما يحاولوا يفتحوا باب الحمام مش عايز يتفتح ابدا، كانه بالظبط باب حديد او باب مصفح، ولا كانهم مثلا بيفتحوا باب خزانه البنك الفيدرالي الامريكي. مهما يحاولوا يفتحوا باب الحمام او يزقوه او يرزعوه برجليهم الباب مش عايز يتفتح، كانه باب الحمام ده اتحول لحيطه خرسانه. المهم بعد كده الاصوات الغريبه دي ابتدت تزيد في البيت، او بالاصح تزيد جوه حمام البيت. وبدا الجيران اللي ساكنين حوالين البيت المهجور ده يتضايقوا من الاصوات اللي بتطلع من البيت، عامله ليهم ازعاج وعامله ليهم رعب. وكل مدى الاصوات دي عماله تعلى، خلاص مش مستحملين، لقوا نفسهم بيتاذوا بسبب الاصوات دي. فعلشان كده اهل القريه اجتمعوا كلهم وقالوا لازم نشوف حل في البيت ده، شكله البيت ده مسكون بالجن، فهنحاول نشوف شيخ من المشايخ يقرا قران جواه علشان لو في سحر او جن او شياطين يخرجوا منه. وبالفعل اهل القريه جابوا شيخ وقعد يقرا قران جوه البيت لحد ما الاصوات الغريبه دي اتكتمت وما بقتش تظهر تاني. لكن رغم ان الاصوات دي اختفت والحمد لله، باب الحمام فضل زي ما هو مقفول، مفيش اي حد عارف يفتحه. يجيبوا له نجار، يجيبوا له حداد، يحاولوا يكسروه، مفيش فايده، باب الحمام مش عايز يتفتح. فالجيران قالوا مش مشكله، يعني باب الحمام ان شاء الله ما اتفتح، اهم حاجه ان الاصوات اللي كانت بتزعجنا وبترعبنا دي اتكتمت. اما بخصوص باب الحمام فكده كده البيت ده مش مسكون ومهجور، فمش هتفرق اذا كان الحمام مفتوح ولا مقفول، مش فارقه. وبعد كده مرت سنه وسنتين و3 سنين لحد ما وصلوا ل6 سنين، والعيله اللي كانت ساكنه جوه البيت دي ما رجعتش تاني خالص، ومفيش اي خبر ولا حس عنه. وحتى جيرانهم اللي كان معاهم مفتاح البيت وكانوا بينظفوه بطلوا ينظفوه وريحوا دماغهم من موضوع التنظيف ده، وقالوا اكيد العيله دي مش هترجع تاني. ففضل البيت زي ما هو كده مقفول ومهجور بقاله 6 سنين. وبعد 6 سنين دول ما عدوا كان اهل القريه عندهم حاله انسانيه، كانوا عايزين يساعدوها. كان في راجل كبير والراجل ده على قد حاله، عمره حوالي 50 او 55 سنه، والراجل ده عمره ما اتجوز ابدا بسبب ظروفه الماديه، شغال عامل بنا، يا دوبك اليومين اللي بياخدها من شغله بياكل وبيشرب بيها، وايام بيشتغل وايام ما بيشتغلش. وما كانش عنده بيت، كان فارش كده فرشه في الشارع اللي بينام عليها، يعني كان بينام في الشارع. فاهل القريه قرروا ان هم يساعدوا الشخص ده، وحاولوا يشوفوا له كده زوجه تناسبه ويحاولوا يدبروا له سكن يسكن فيه بدل ما هو متبهدل كده ونايم في الشارع. المهم اهل القريه لموا من بعضهم فلوس علشان يجهزوا الراجل ده، يشتروا له سرير، يشتروا له ثلاجه، يشتروا له بوتاجاز، الحاجات الاساسيه بتاعت البيت يعني، ولقوا له فعلا الزوجه المناسبه ليه. لكن الحاجه الوحيده اللي لسه ما جهزتش هو البيت او السكن اللي هيتجوز فيه الراجل ده. فاهل القريه
القريه اجتمعوا وقعدوا يفكروا يا ترى الراجل ده يسكن فين، فما لقوش غير البيت المهجور اللي العيله سابته وما رجعتش تاني ابدا. فقالوا خلاص احنا الراجل المسكين ده وهو وزوجته يسكنوا في بيت العيله اللي اختفت دي ومش عارفين هيرجعوا امتى. وعلى العموم لو اصحاب البيت دول رجعوا في يوم من الايام هنحاول نشوف الراجل الغلبان ده وهو وزوجته مكان تاني يقعد فيه. طبعا اهل القريه ما قالوش للراجل الغلبان ده انه البيت ده كان مسكون وانهم جابوا شيخ يقرا فيه قران قبل كده، وما جابوش ليه اي سيره عن موضوع باب الحمام اللي مش عايز ينفتح ده. قالوا في بالهم بلاش نقول للراجل الغلبان دي على الحاجات اللي كانت بتحصل في البيت علشان ما يخافش او يزعل، خليه كده يسكن على عماه وهو ونصيبه بقى في اللي هيجراله. المهم الستات اللي كانوا في القريه راحوا البيت وفتحوه وبداوا يكنسوه وينظفوه علشان الراجل الغلبان اللي هيتجوز فيه ده يلاقي البيت نظيف. لكن المكان الوحيد اللي ما عرفوش ينظفوه في البيت ده او يفتحوه هو الحمام. الحمام زي ما هو مقفول مش عايز ينفتح ابدا، فنظفوا بقيه البيت وروقوه وقفلوه. الراجل الغلبان ده اتجوز وجاب زوجته وقعد في البيت. والحاجه الغريبه اللي حصلت لما الراجل الغلبان ده سكن في البيت، اول ما الراجل الغلبان ده جه يدخل الحمام لقى باب الحمام اتفتح معاه بكل سهوله. الباب اتفتح عادي ودخل الحمام واستعمله والميه شغاله مفيش اي مشاكل هو ومراته. وهو ولا مراته ما كانوش يعرفوا اي سيره عن موضوع الحمام اللي مش عايز ينفتح ده. لكن لما جم اهل القريه علشان يباركوا لهم ويزوروهم تاني يوم في الصباحيه يعني، لما دخلوا الضيوف عندهم البيت اكتشفوا انه باب الحمام مفتوح. فكل الضيوف اللي جايين يزوروه في الصباحيه قاعدين يبصوا كده على باب الحمام، والراجل الغلبان عمال يبص للناس دي، هي عماله بتبص ليه على الحمام بتاعي؟ في ايه غريب جوه الحمام وهم عاملين يبصوا عليه كده؟ وكان في حد من الضيوف مش مصدق انه الحمام ده اتفتح، فقال لصاحب البيت استاذنك ممكن ادخل الحمام؟ فقال له اتفضل. فالراجل دخل الحمام واستعمله عادي والباب بيفتح ويقفل مفيش اي مشاكل. فلما الضيوف خرجوا من عنده بقوا مستغربين وبيضحكوا مع بعض، بقوا مش مصدقين الحمام اللي اتفتح ده على قدوم الراجل الغلبان ده، وقالوا اكيد الراجل ده فيه شيء لله او ربنا بيحبه، العمل او السحر اللي كان في الحمام اتفك على ايد الراجل البركه ده هو وزوجته. وبعد كده مرت سنين والراجل الغلبان ده خلف بنت وحيده، والحمد لله ربنا كرمه في شغله وقدر يصرف عليها لحد ما كبر. وفضل هو وزوجته وبنته عايشين في البيت ده لحد ما البنت وصل سنها 19 او 20 سنه تقريبا، وهو خلاص كان كبر وعجز وسنه عدى ال70 سنه. المهم لما البنت دي وصل سنها 19 او 20 سنه وفي يوم عادي جدا زي بقيه الايام الراجل ده قاعد في البيت مع مراته وبنته، لقى حد بيخبط على باب البيت الساعه 12:30 بالليل، وهو نفس الوقت بالظبط اللي مشي فيه سكان البيت القدام اللي ما رجعوش تاني. المهم لما الراجل الغلبان ده جه يفتح الباب ويشوف مين اللي بيخبط، لقى قدامه راجل عجوز جدا، ده راجل اكبر منه في السن حوالي 80 او 90 سنه، وبيمشي بالعافيه وماسك عكاز بايديه. والراجل العجوز ده كان ظهره متني من كتر ما هو كبير في السن. المهم لما خبط عليه الراجل العجوز ده قال له السلام عليكم، قال له عليكم السلام، عايز ايه؟ الراجل العجوز اللي مفيش حد في القريه شافه قبل كده ولا حد يعرف اسمه ايه، رد على صاحب البيت وقال له انا جاي لك مرسول علشان اوصل لك رساله من شخص انت ما تعرفوش، وانا هبلغك الرساله دي واخد بعض وامشي على طول. فالراجل صاحب البيت قال له طب ادخل اتفضل نتكلم جوه، مش هينفع نتكلم كده على الباب، تعال ادخل عندي في البيت وريح شويه واشرب لك كوبايه شاي وقول الرساله بتاعتك براحتك. فالراجل العجوز قال له لا مش هقدر ادخل البيت عندك ولا هقدر اشرب حاجه، انا جاي بس ابلغك رساله وامشي على طول. وهنا بقى الراجل العجوز بلغه الرساله الصادمه اللي نزلت على دماغ صاحب البيت زي الصاعقه. قال له بنتك هيتجوزها ملك من ملوك الجن، وبنتك هتقعد عند الملك ده شهرين بس، وبعد الشهرين هترجع لك بنتك تاني. الراجل العجوز قال له كده في وشه من غير كسوف ولا احراج ولا اي خوف، زي ما بيقولوا كده بالبلدي رزع حاله في دماغه. فالراجل صاحب البيت اتصدم وقال له انت بتقول ايه؟ راجل مجنون، جن مين اللي هيتجوز بنتي؟ انت مالك ومال بنتي؟ انت تعرفها منين ولا شفتها فين علشان تتكلم عليها؟ وبدا الراجل صاحب البيت يتعصب عليه وقال له علي النعمه اي حد هيقرب من بنتي اللي هموته سواء جن بقى ولا مش جن. فالراجل العجوز اللي جه بلغه الرساله قال له على العموم انا جيت لحد البيت علشان ابلغك الرساله دي علشان لو شفت اي حاجه غريبه حصلت لبنتك ما تقلقش، بعد شهرين بنتك هترجع طبيعيه تاني زي الاول، طبعا زي اي اب في الدنيا. تخيل لو انت حد خبط على باب بيتك وقال لك بنتك هيتجوزها ملك من ملوك الجن، ولو بنتك جرى لها حاجه ما تقلقش بعد شهرين هتبقى كويس. يعني تخيل انت الشخص ده هتتصرف معاه ازاي؟ اكيد هتبقى عايز تمسكه وتضربه وتمسح بيه البلاط وتسففه التراب كمان. وفعلا الراجل الغلبان صاحب البيت مسك في خناق الراجل العجوز ده، قال له انت مالك ومال بنتي؟ اياك تجيب سيره بنتي تاني، واياك تشوفك تخبط على الباب البيت ده تاني، ولو جيت وخبطت على باب البيت ده تاني والله لموتك. وبعد كده طرد الراجل ده وقفل في وشه الباب. على الرغم من اللي عمله مع الراجل كان خايف جدا منه، كان عنده احساس من جواه انه الراجل ده مش مجنون وانه بيتكلم جد، كان باين جدا في عينين الراجل العجوز ده انه بيتكلم جد. فعلشان كده صاحب البيت استغرب
واستغفر ربنا وحاول انه يطرد الافكار المخيفه دي من دماغه، وبعد كده دخل اوضته ونام. وتاني يوم الصبح زي ما هو متعود بيحب يفطر مع مراته وبنته، لكن لما مراته حضرت الفطار لقاها قاعده لوحدها على الطبليه اللي هم بياكلوا عليه. فالراجل سال الام وهو مستغرب هي البنت ليه مش قاعده معانا واحنا بنفطر؟ فالام قالت انا مش عارفه، انا جيت اصحيها والبنت مش عايزه تصحى خالص وغرقانه في النوم، ممكن تكون تعبانه وعايزه تريح، اصلا امبارح كان عندنا شغل النظافه كتير في البيت. فقالت لزوجها سيبها تريح وتصحى براحتها. فهنا الاب ابتدى يقلق وافتكر كلام الراجل اللي قاله له امبارح في نص الليل وقال له انه بنتك هيتجوزها ملك من ملوك الجن. فالراجل على طول ساب الاكل اللي كان بياكله وجري على اوضه بنته علشان يصحيها. حاول يصحيها مره واثنين وثلاثه، البنت مش عايزه تصحى ابدا. يرش على وشها ميه، يشممها بصله، مفيش فايده. البنت كانت كانها ميته مش نايمه. البنت بتتنفس بشكل طبيعي وقلبها بينبض بشكل طبيعي جدا، لكنها مش قادره تفتح عينيها ولا قادره تتكلم، كانها دخلت في غيبوبه. فراح الاب جاب دكتور من المستوصف بتاع القريه اللي هو المستشفى الصغير بتاع القريه، لكن الدكتور او الطبيب ده لما جه شاف البنت ما عرفش يشخص حالتها وبقى مش عارف هي عندها ايه. فنصح الاب انه ياخدها ويسافر على المدينه ويحاول يدخلها مستشفى تخصصي في المدينه، علشان المستشفى اللي في المدينه فيها امكانيات احسن بكتير من اللي في القريه، وهناك متوفر عندهم الاشاعات والتحاليل وهيقدروا يعالجوا البنت دي، او حتى على الاقل يعرفوا سبب الحاله اللي هي فيها دي من ايه. وكانه التاريخ بيعيد نفسه. الراجل جاب عربيه وشال بنته المريضه وحطها فيها وخد مراته علشان يسافر ويودي بنته للمستشفى اللي في المدينه علشان يكشفوا على البنت. وكانت الساعه 12:30 بالليل، وخبط على حد من جيرانه واداهم مفتاح البيت وقال لهم انه هيسافر يعالج بنته. طلب منهم انهم يخلوا مفتاح البيت معاهم علشان يخلوا بالهم من البيت في غيابه. وبالفعل الراجل خد بنته وسافر بيها للمدينه علشان تتعالج. البنت الشابه الجميله اللي ما كانتش بتشتكي من اي امراض، وكان كل اهل القريه بيشوفوها وهي ماشيه بصحتها. المهم الاب لما وصل للمدينه دخل بنته المستشفى. الدكاتره اول ما شافوا حالتها الغريبه سالوا الاب طب هي بنتك مثلا وقعت على دماغها، اتزحلقت في الحمام مثلا، او حد قال لها حاجه زعلتها جامد؟ فالاب قال لهم لا مفيش حاجه حصلت من الكلام ده، ومفيش اي حاجه حصلت للبنت. قبل ما يحصل لها كده كانت طبيعيه جدا وما كانتش بتشتكي من اي حاجه، ودخلت نامت عادي جدا، ولما جينا نصحيها لقيناها بالحاله دي. فبعد تشخيص الحاله الاطباء قالوا لابو البنت، قالوا له بنتك كويسه جدا، بتتنفس بطبيعي وقلبها شغال طبيعي، وكل الاشاعات اللي اتعملت ليها على المخ وكل التحاليل ورسم القلب بيقولوا ان بنتك كويسه جدا وما فيهاش اي حاجه. فالراجل هيتجنن، قال لهم طب لما هي كويسه وما فيهاش اي حاجه مش عايزه تصحى ليه؟ الدكاتره قالوا له بص احنا مش عارفين ايه السبب اللي مخليها نايمه ومش عايزه تصحى لحد دلوقتي، كل اللي هنقدر نقوله لك ان هو بنتك داخله في غيبوبه، واحنا مش عارفين سبب الغيبوبه دي ايه ولا عارفين ما هتفوق منها امتى. قال لهم طيب ايه العمل؟ تنصحوني بايه؟ قالوا له بص العمل عمل ربنا، انت تاخد بنتك دي زي ما هي وتوديها بيتك وتعلق ليها محاليل وجلوكوز وتدعي ربنا انت ومراتك انه يشفيه، ده الحل الوحيد اللي نقدر نقدمه لك، غير كده احنا ما عندناش اي حل تاني. فالراجل خاف جدا من كلام الدكاتره اللي سمعوا ده، وخد بنته ولف بيها على كذا مستشفى وكل مستشفى تقول له نفس الكلام. فالاب لما يئس من حاله بنته ورجع بيها القريه تاني. فضلت البنت على الحاله دي شهرين بالظبط، 60 يوم عدوا وهي راقده في الغيبوبه بتاعتها ومش عايزه تصحى، لحد ما جه اليوم ال60 والاب صحي من النوم قلقان بعد صلاه الفجر، وسمع صوت ميه جاي من الحمام كانه في حد بيستحمى فيه او بياخد دش. فبص جنبه لقى مراته نايمه جنبه على السرير. طيب لما هي نايمه جنبه على السرير امال مين اللي في الحمام اللي فاتح الميه ومين اللي بيستعمل الحمام في الوقت ده؟ فعلى طول الراجل صح زوجته لما صحت من النوم وسمعت الصوت جاي من الحمام اتفزعت وقالت بسم الله الرحمن الرحيم ايه ده؟ فراح صاحب البيت ومراته نزلوا من على السرير وفضلوا يتسحبوا لحد ما وقفوا قدام الحمام، وفضلوا واقفين قدام باب الحمام وهم خايفين ومرعوبين ومستنيين الشخص اللي جوه الحمام ده علشان يطلع، واقفين ومستنيين يخلص الحمام بتاعه ويظهر لهم. وكانت المفاجاه ليهم اول ما شافوا الشخص ده اكتشفوا بنتهم اللي كانوا يائسين ان هي تصحى مره تانيه، بنتهم اللي كانت شبه ميته وكانت جثه. طلعت البنت من الحمام وفضلت تبص لابوها وامها ومشيت بكل هدوء ودخلت اوضتها وهي ساكته ما بتتكلمش. فالاب والام جريوا وراها على طول ودخلوا اوضتها ولقوا بنتهم قاعده على السرير ساكته ومذهوله ومش بتنطق ولا بكلمه، وابوها وامها فضلوا يسالوها ويطمئنوا عليها. وفجاه البنت وهي ساكته كده انفجرت في البكاء. البنت بقت تبكي بشكل غير طبيعي كانها كانت محوشه البكا ده في قلبها لمده سنه. فالاب سالها مالك يا بنتي في ايه اللي جرالك؟ فهنا البنت اتكلمت وقالت انتوا ليه بتعملوا فيا كده؟ ليه تسلموني لشخص انا ما اعرفوش؟ انتوا ليه جوزتوني غصب عني من غير موافقتي ومن غير ما تاخدوا رايي؟ فالاب والام استغربوا من الكلام اللي بتقوله البنت ده وقالوا لها يا بنتي مين ده اللي احنا جوزناكي ليه غصب عنك؟ يا بنتي انت كويسه وفي وعيك ولا جرالك حاجه؟ فالبنت قالت لهم في شخص جه البيت وخدني وانتم كنتم موافقين على كده وعمالين تضحكوا، وبعد كده الشخص ده خدني ووداني على جبل بعيد ودخلنا مغاره جوه الجبل، فجاه لقيت نفسي عايشه معاه جوه قصر كبير. وفضلت توصف لابوها وامها شكل القصر اللي كانت عايشه فيه، وبعد كده رجعت
تبكي تاني وتقول لهم وتلومهم ليه عملتوا فيا كده، ليه تبيعوني بالشكل ده، وتفضل تلومهم وتقول لهم ليه ثم ليه ثم ليه. وفضلت البنت تلوم ابوها وامها وهي عماله تبكي. فالاب والام بقى مصدومين جدا من الكلام ده، ويحلفوا للبنت 100 حلفان ان هم ما جوزوهاش لاي حد ولا يعرفوا مين الشخص الغريب صاحب القصر ده. لكن مفيش فايده، البنت مصره على كلامها ومش عايزه تغيره. فالاب والام اول ما طلع النهار خدوا البنت لشيخ من مشايخ القريه، من المشايخ المتخصصين في اعمال السحر والجن والحاجات اللي انت حضراتكم عارفينها دي. فالشيخ فضل يرقيها ويقرا عليها قران، والاب والام حكوا للشيخ كل اللي حصل مع بنتهم. فالشيخ قال لهم ان الفتره اللي كانت بنتهم في الغيبوبه كانت متعرضه لمس من الجن العاشق، والجن ده حبها وعشقها واتجوزها لمده شهرين. والشيخ قال للاب احمد ربنا انه الجن ده اتجوز بنتك شهرين بس وسابها، والحمد لله انه بنتك رجعت طبيعيه تاني. فاحمد ربنا وقول الحمد لله ان هي جت على قد كده، وكويس انه بنتك رجعت لك بالسلامه. المهم بعد ما الراجل اطمئن على بنته ومشي من عند الشيخ، ما تعرفش حصل ايه للعيله دي. العيله دي اختفت من البيت، الراجل ده ومراته وبنته اختفوا من البيت. فجاه السكان في القريه مع الوقت اكتشفوا انه بيت الراجل ده مقفول، وانه لا هو ولا مراته ولا بنته موجودين فيه، ورجع البيت تاني مهجور زي الاول. وبدات الامور الغريبه تتكرر في البيت تاني. بقوا اهل القريه بيسمعوا اصوات غريبه طالعه من البيت، وكانت الاصوات دي مصدرها اكتر حاجه الحمام. ونفس الكلام لما اهل القريه يدخلوا البيت ويشوفوا مصدر الاصوات دي ما بيلاقوش اي حد. والحاجه الغريبه اللي رجعت تتكرر انه باب الحمام ما عادش يتفتح تاني، باب الحمام رجع مقفول تاني ومش عايز يتفتح زي ما كان بيحصل من 20 سنه. ولحد هنا خلصت قصتنا، ولحد هنا خلصت الحدوته، ولحد هنا خلصت الروايه. واشوفكم على خير الفيديو الجاي. سلام عليكم.